بسم الله الرحمن الرحيم. ومع درس جديد من دروس ثالثة إعدادي، وهو درس القدرة الكهربائية. Premièrement, notion de la puissance électrique. أولا، مفهوم القدرة الكهربائية. Expérience، تجربة. On branche deux lampes de même type L1 de 130 volts 9 watts et L2 de 130 volts 25 watts en dérivation aux bornes d'une prise de courant. إذا كنركبو في الدار الكهربائية في تركيب منزلي الذي توتره الفعال 230 فولت، مصباحين، الأول مسجل عليه 230 فولت 9 واط، والثاني مسجل عليه 25 واط 220 فولت. إذا الاختلاف الموجود هنا بين المصباحين، الأول 9 واط والثاني 25 واط. Observation et interprétation. L'éclairage de la lampe L2 est plus grand que celle de la lampe L1. إذا هنا عندنا إضاءة المصباح L2 فهي أكبر من إضاءة المصباح L1 car sa puissance électrique est plus grande، لأن القدرة الكهربائية للمصباح L2 فهي أكبر من القدرة الكهربائية للمصباح L1. P2 25 واط و P1 قدرته فهي 9 watts. Conclusion. La puissance électrique est une grandeur physique qui se note avec la lettre P et exprime la performance d'un appareil électrique. Éclairage ou le chauffage. إذا القدرة الكهربائية فهي مقدار فيزيائي نرمز له بالحرف P، ويعبر عن مدى تفوق الجهاز في أداء وظيفته. إذا فيعبر عن الأداء. exprime la performance. La performance فهو الأداء d'un appareil électrique. إذا إلا خدينا المصباحين اللي درنا بهم التجربة، الأول مسجل عليه 9 واط والثاني 25 واط، يعني قدرة المصباح الثاني فهي أكبر من قدرة المصباح الأول، وبالتالي فالمصباح الثاني فهو إضاءته أكبر من إضاءة المصباح L1. أيضا إلا استعملنا جهازي تسخين مدفأتين، الأولى مثلا مسجل عليها 1000 واط والثانية 1500 واط، يعني القدرة الكهربائية للمدفأة الثانية فهي أكبر من القدرة الكهربائية للمدفأة الأولى، وبالتالي سوف يكون تسخينها أكبر من تسخين المدفأة الأولى. إذا فالقدرة الكهربائية تعبر عن مدى تفوق الجهاز في أداء وظيفته. بقدر ما كانت القدرة الكهربائية أكبر بقدر ما كان الأداء أكبر. Les caractéristiques nominales d'un appareil électrique. المميزات الإسمية لجهاز كهربائي. Sur tout appareil électrique, on trouve une plaque signalétique indiquant quelle grandeur physique comme la tension nominale indiquée sur un appareil et la tension qui permet une utilisation normale de l'appareil. La puissance normale ou bien la puissance nominale Pn et la puissance qu'il reçoit lorsqu'il est soumis à sa tension nominale. L'intensité nominale, c'est l'intensité du courant qui doit traverser l'appareil pour fonctionner normalement. إذا هنا عندنا المميزات الإسمية. كنوجدوا على جميع الأجهزة الكهربائية لوحة وصفية une plaque signalétique. هذه اللوحة الوصفية كيكون فيها مجموعة من المميزات، مجموعة من المقادير الفيزيائية، مثل لا تنسيون نومينال، التوتر الكهربائي. كنلقاو مكتوبة مجموعة من المقادير، مثل التوتر الإسمي فهو التوتر الذي يكون مسجلا على الجهاز، وكيكون عندنا مثلا القدرة الإسمية تكون مسجلة بالوات، وشدة التيار
الإسمية إذا كانت مسجلة على الجهاز قيمة لشدة التيار، فهذه القيمة فهي تمثل شدة التيار الإسمية. وإلى جزء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله.